مرحبا اصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا la vidéo غادي نوريكم كيفاش تسحبوا الاستدعاء ديال الامتحان الناس ديال la fac جامعة ابن زهر. فاول حاجة كتدخلوا لجوجل وغادي تكتبوا espace étudiant وغادي تكليكيو على اول lien غادي يطلع لكم. فمن بعد كتدخلوا المعلومات ديالكم، كتدخلوا ال code APOGEE وال code مسار و la date de naissance. فكتدخلوا للموقع ديالكم وكتكليكيو على الجنب، ومن بعد كتمشيو تكليكيو على évaluation et résultats، كتكليكيو على convocation، ومن بعد كتكليكيو على الدورة الجامعية، كتختاروا الدورة الخريفية، ومن بعد كتختاروا دورة الامتحان، كتكليكيو على العادية. وبهذه الطريقة كتطلع لكم ال convocation ديالكم كما كتشوفوا فيها التاريخ ديال l'examen والساعة و l'amphi وايضا ال section الفوج ديالكم والرقم ديال الامتحان، فكيكونوا فيها جميع المعلومات. وفي التحت كتكليكيو على imprimer وراه كتطلع لكم على شكل PDF وكتخرجوها. وهذا هو الشكل ديال الاستدعاء، وايضا حاطين لكم تنبيهات على الطالب انه خصو يحضر نص ساعة قبل الامتحان، وايضا يجيب معاه بطاقة طالب او وصل التسجيل الاصلي و la carte nationale ومجموعة ديال التنبيهات اللي غادي تقراوها. كنتمنى تكونوا استفدتوا. مع السلامة حتى الفيديو القادم ان شاء الله.